شاء الله زينين. اليوم راح اسوي لكم شرح مفيد. المهم لا تنسون زر اللايك والاشتراك في القناة. طبعا اكو فيديوهات مثل الانستا ومثل يوتيوب ما تقدرون تنزلون مقاطعهم على الاستديو. مثلا الانستا ما يصير تنزل المقطع على الاستديو، بس هسه راح اعلمكم شلون. مو بس على انستا، التيك توك، التيك توك ينزل بس تطلع العلامة مال التيك توك، بس انتو تضوجون من هاي العلامة. هسه انا اشوفكم شلون تحلونها. نفوت على التليجرام ونروح على bot. هذا ال bot مثل جاي تشوفونه، نفوت عليه. طبعا شباب هذا ال bot اني مثلا شلون دايما انزل مقاطع، مثلا شوف يعني شلون اني ارسل رابط هو يدز لي المقطع، ما يخالف. ندوس stars، وين stars بالاخير بدون ما تدوسون stars. المهم هذا username مال القناة راح تشوفونه بالتعليقات اني منزله، انتو انسخوه وابحثوا عليه. المهم هذا تعرفونه. المهم هسه انا اروح مثلا على انستا او اي شي، اروح على انستا. طبعا شباب لقيت فيديو يناسب شو اسمه. المهم نفوت لحظة، تدوسون على ثلاث نقاط، جاي اشيلكم بالسهم واشيلكم بهاي. نفوت وتدوسون على الربط او هي الرابط، جاي اشيلكم بالسهم، تضغطون عليها، وهنا عندك نسخ الرابط. هسه هنا تخرج تروح على التليجرام، تروح على هذا البرنامج اللي قلت لكم عليه، تنسخون الرابط مثل ما تشوفون. دز لي اياه الفيديو. شوف شباب بس دزيت الرابط انطاني الفيديو مثل ما تشوفون، شفناه بالانستا. ايه وانتو ايش راح تسوون؟ تدوسون هنا. لحظة ازعاج، اكو ازعاج طبعا. المهم يكمل هذا. طبعا شباب تدوسون على ثلاث نقاط فوق، وهنا حفظ في المعرض مثل ما تشوفون، وهيك ينحفظ الفيديو. المهم طبعا صار الفيديو. هسه هنا تدوسون على ثلاث نقاط وتدوسون على جاي يشركم بالسهم حفظ في المعرض، تضغطونه، تم حفظ المقطع في المعرض. هسه أنا تم حفظ، وهذا هو، وهذا وهيجي. حتى بدون علامة، ما يعطيك علامة، يدز لك الفيديو ازعاج، يعطيك الفيديو. مثل اذا هم بالتيك توك يعطيك الفيديو وما يعطيك علامة مال التيك توك، يدز لك اياه صافي وعلى دوجة. المهم بالنسبة شلون تبحثون عن ال group، هذا ال username اذا انتو تريدون تنقلونه، انا راح احفظه عندي واحطه بالتعليقات، انتو انسخوه وابحثوا بالتليجرام وراح يطلع لكم. مثل ما تشوفوا تنسخون رابط الفيديو وتدزونه بهذا ال bot، يجي لكم الفيديو بدون علامة بدون اي شي وصافي حيل. المهم اني هاي اللي نزلتها الفيديوهات، نزلتها هواي فيديوهات من هذا البرنامج. المهم هنا وصلنا نهاية الفيديو، وان شاء الله الفيديو عجبكم. يلا bye.